انا مش فارق معايا النهارده اخد سمك معايا البيت ولا لا، بس اهم حاجه اللي انا عايز اصطاد وحوش. اهو بيمشي بيه اهو. اوه بس هينط هينط هينط. شايفين يا جماعه؟ بسم الله ما شاء الله، ده وحش. هينط هينط. لسه مش لسه هينط. اوه بسم الله ما شاء الله. ايوه ده اللي انا بقول عليه الوحوش بقى. بسم الله ما شاء الله. ولو يبقى احلى كمان لو يبقى حجم قانوني، بس انا متاكد لو هيبقى اكبر من كده، بس ده اللي انا بقول عليه. بسم الله ما شاء الله. تعال تعال، انت رايح فين؟ تعال هنا. والصعب كده بقى اللي انت لما بتصطاد لوحدك. اوه انا عايز اشوفه ده هيبقى كام. انا متاكد لو هو فوق الحجم القانوني، بس عادي انا عايز اشوفه كام. 35.